شكرا الدراري، شكرا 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 على الروح الرياضيه. صور، عاود صور، عاود صور، كابو يصور، خرجوا عندنا تصوير. عينك عليه، صفر صفر صفر. غيماركي 5 5 غيماركي 5. الذين ساهموا من قريب او من بعيد في انجاح هذه البطولة التي نظمت بمدينة سلاحة الشاطئ. Merci infiniment. الحمد لله رب العالمين، توجنا بهذا اللقب ديال سنة 2024. اتحاد طنجه ولا مدينة طنجه فخورة بنا، والحمد لله حتى حنا فرحانين، وما نكذبش عليك، زعما شعور لا يوصف انك تكون بطل. مقابله دازت اجواء كيف ما شفتوا، اجواء رياضية fair-play، ما كان لا صداع لا والو. الحمد لله، هذه هي كره القدم. كنهديو هاد الدرع البطولة لجميع الجماهير الطنجاويه، كنقولوا لهم شكرا على الدعم ديالكم اللي كان كيوصلنا الصدى ديالو. باش ما ننساش، تحية لرجال التنظيم هنا في سيدي رحال، تحية للجماعه، تحية لعصبه الشاويه دكاله، تحية للعصبه الوطنية في شخص السيد مجيد الخال والسيد طه منصوري والسيد فوزي القجع اللي سهر على هذا النوع من الرياضه. فشكرا لكم انتم على المواكبه، تحياتي واحتراماتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على هذه البطولة هذه اللي حققناها بواحد الصعوبه. الصراحة بلاي اوف كان صعيب، حتى بطوله الشمال كانت صعيبه، كان des بطوله. الحمد لله، كنشكر الله على هذا الفضل هذا اللي عطانا هذا الفضل، توجنا بهذه البطوله. واحد المباراة اللي كانت البارح جد صعبه، الحمد لله ربي وفقنا باش انتصرنا فيها. وهذا الفوز هذا كنهديوه للجماهير الطنجاويه والاحباب ديالنا وكل اللي عنده اتحاد طنجه محبوبه، كنهديو له هذه البطولة هذه. ان شاء الله العام اللي ما جي عاود نتقاتلوا عليها ونجيبوها ان شاء الله. هذا الفضل كيرجع للسي الرئيس بسام واللي كيسهر ليلا نهارا على فريق اتحاد طنجه، وفضل كيرجع للسي يوسف بن علي والناس اللي كيخدموا الخفاء، عبد الله البغيتي وبزاف الناس اللي كيخدموا الخفاء ما كيبانوش في الكاميرا، كنوجهوا لهم التحية من هنايا. والله يوفقنا، الله يوفق الجميع، وكنشكركم على الحضور. وغرامك ماشي عادل، بالعيشة معاك راني مغروم، مغروم بيا يا مغروم. ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بيت بريس وتبارطاجيو مع صحابكم.